الجثة تاعو هكذا تعوم تفلوطي فوق الماء، ما عندوش عائلة. هذاك الحركي هو اللي يدفع هذاك الانسان هذاك انه يترمى في البحر، يموت في البحر والجثه تاعو منفوخه بالماء. هذاك هو الحركي، هذاك هو العميل الحركي اللي يروح يعالج في المانيا ويعالج في فرنسا. هذاك هو الحركي العميل، لانه ما بناش منظومة صحية يعالج فيها. هذاك هو الحركي. الحركي اللي ينوضك الصباح على 4 تاع الصباح باش تعمر الماء، هذاك هو الحركي. بعد 60 سنة استقلال ينوضك على 4 تاع الصباح تعمر الماء. عندك الحق في ساعة فقط في اليوم، ولو كان ما تفطنش على 4 تاع الصباح نهار complet وانت تحوس على بلاصة تروح تقضي فيها حاجتك يا رخيص. الحركي اللي ينوضك على 6 تاع الصباح دير la chaîne على الحليب، هذاك هو الحركي. الحركي اللي يخليك مشتاق تركب طوموبيل، تخدم الليل والنهار ما تقدرش تشري طوموبيل، هذاك هو الحركي. الحركي اللي معيشك في باطا زاليميت هكذا، معيشك في باطا تاع طوماطيش في دولة فيها مساحة تاع 2,380,000 كيلومتر مربع. الحركي اللي يخليك تشتاق منصب عمل وحياتك كاع وانت تحوس على منصب عمل في دولة تعج بالثروات والشركات العالمية، كاع جايين ينهبوا الاتراك، la Chine، الهنوده، ال British، les Américains، كاع ينهبوا في الثروات وانت مشتاق منصب عمل، تعيش حياتك كاع وانت تحوس على منصب عمل. هذا هو الحركي، هذا هو الحركي. الحركي والعميل والخائن هو اللي في 2024 مازال يقول لك روح دير فوتوكوبي على كلش، وتنوض صباح على 7 تاع الصباح دير la chaîne في البلدية ودير la chaîne في البوسطه، وين تروح داير la chaîne، وين تروح. الحركي هو كي تكون راكب في طوموبيلتك رايح داي مرتك تزيد السبيطار، تضرب 4 سوايع 5 سوايع في l'autoroute circulation اللي ما يديرلكش شبكة طرقات، ما عندكش شبكة طرقات. الحركي اللي كي تعيط l'ambulance للاسعاف يقول لك ما عندناش، تعيط l'ambulance باش يجوا يرفدوا انسان مريض ولا واحد مضروب بسيف مرمي برا، تعيط l'ambulance يقول لك ما عندناش ambulance، sorry جيبوه في clandestin. هذاك هو الحركي العميل اللي 60 سنة استقلال مازال ما عندكش الحق تركب في l'ambulance وتروح للسبيطار. هذاك هو الحركي العميل، هذا هو الرخيص اللي معيشك في الذل راسك في الارض. الحركي والعميل اللي هو مسؤول في البلاد، مسؤول في البلاد ولادو يقراو في الخارج، هذاك هو الحركي العميل. علاه ما يقريش ولادو في الداخل؟ وعلاه ولادو ما يعيشوش في الجزائر مع الشعب؟ وعلاه ولادو ما يعيشوش ما يسكنوش جيران للشعب؟ كاش نهار انت شفت وزير جارك ولا مسؤول جارك ولا ابن جنرال جارك؟ معيشينكم في عزله، هما عايشين في عالم وانتم عايشين في عالم. هذوك هما الحركة المرخص والطحاحنه. الحركي اللي يخلص 100 مليون وما يلقالكش حلول للمشاكل اليومية تاعك، يخلص 100 مليون وعنده باصات الاخرى وعنده الحراسة وعنده اقامه خاصة وعنده جواز دبلوماسي وولادو عايشين في level عالي ومنا. سلام سلام راني.